السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفو التمرج تاع الموتور دو فيتاس. غادي نشوفو ان سونس الا هو كاين فيه جوج تاع لي تيب. غادي يكون عندنا الموتور تاع اونغولمون سيباري، وكان غادي يكون عندنا الموتور تاع داليندر. صافي غادي نشوفو. ماشي عندنا الموتور تاع اونغولمون سيباري كيكونو فيه لي بورن تيكونو فيه 12، تيكونو 6 تاع البتيت فيتاس و 6 تاع الكروند فيتاس، كيكونوا مكوبلين اون ايطوال. هادو اونغولمون سيباري اون كوبلي اون ايطوال، كيكونوا مكوبلين اون ايطوال. وهو التمرج راه درناه، غادي تلقاوه في لاشين ديالنا، هو هذا الشمال ديالو، غتلقاو الفيديو مشروح فيه كلشي. هانتوما كيشفتو الكوبلاج تاع الموتور تاع داليندير. غادي يكون عندنا تيكون اما البتيت فيتاس، هاهي تيكونوا لي سميتو لي زونغولمون اون سيري، يعني اننا كندوزو لاليمونطاسيون الى اي و في دبل في. هاد لي بور الاخرين تيبقاو خاويين، ما نديرو فيهم حتى حاجه. صافي هنا في الكروند فيتاس اللي تيكونوا مكوبلين اون ايطوال، كيكون هنايا ليطوال، وهنا لا طونسيون ديالنا اللي مدخلينها هما لي فاز ال واحد ال جوج و ال ثلاثة، باش يكونوا لي زونغولمون اون باراليل هاد الجوج. صافي غادي نبداو في الشيما ديالنا. غادي نبداو بلي فاز هما الاولين. غادي نديرو سيكسيونور على حساب البروتيكسيون. صافي دابا غادي يكونوا عندنا بالنسبه لي كونتاكت، غادي يكون عندنا واحد تاع البتيت فيتاس وواحد تاع الكروند فيتاس. وكيف شرحنا هنايا البتيت فيتاس حنا غادي نديرو لها كونتاكت عاجي، لانه اللي غادي يدوز لينا هاد لاليمونطاسيون هنا. وبالنسبه للكروند فيتاس غادي يكون عندنا واحد الكونتاكت اللي بيدوز لينا لاليمونطاسيون، وغادي يكون عندنا واحد الكونتاكت اللي غادي يجي لينا هاد الكوبلاج. ميمكنش اننا نديرو كوبلاج بيدينا والموتور خدام، يعني غادي يكون عندنا دركا 3 تاع لي كونتاكت. هذا ها هو غادي نديروه، غادي يكون هذا هو تاع البتيت فيتاس، وهذا تاع الكوبلاج، وهذا غادي نديروه للبتيت فيتاس، وهذا غادي نديروه للكروند فيتاس. غادي يبقى لينا الرولي تيرميك، غنديرو جوج تاع لي هو تيرميك للبتيت فيتاس والكروند فيتاس. غادي يبقى لينا الموتور. كي شفتو في الشمال الاولى خدمنا بهذا الموتور هذا تاع دو فيتاس، نيت هذا راه دو فيتاس، ولكن تاع هذا دو فيتاس، هذا تاع داليندير. غادي ندير هكا، هانتوما كيف شفتو هذا هو الموتور ديالنا. صافي حنا غادي نقيبو ليه على السونس ديالو، غادي نبدلوه. صافي دابا غادي ندوزو الكونجيكتور. بالنسبه للفاز الاول غادي نجيبوه ل اي 2، والفاز الثاني غادي نجيبوه ل في 2، والفاز الثالث غادي نجيبوه دبل في 2. صافي هنا غادي ندوزوه ديريكت. صافي هنا كيف العاده ميمكنش ما خصناش نقلبو الفيزان ديالنا، غادي يبقى الاول عند الاول والثاني عند الثاني. غادي يبقى لينا الكوبلاج
كوبلاج ماشي فين ما حطش هنايا ماشي مشكل، لان غادي تكوبلاو في الاخر بثلاثة. صافي دابا هادي هي الشيما ديال البويسونس ديالنا، حنا كملنا نهضرو. صافي انك لاحظتي الشيما تاع البويسونس انك غادي تخرج الشيمات كومون، لان كيف عندنا دابا عندنا هذا هو الكونتاكت اللي قلنا ديال لي بتيت فيتاس، انه غادي يكون اكسيتي بوحدو ما يتكسيتا مع حتى حاجه. وفي الكروند فيتاس خصهم يتكسيتاو هادو بجوج، غادي يكون الكوبلاج هو الاول خصو يكون اكسيتي، على ديك الساعه يتبعو تاع الكوموند. صافي دابا غادي نبداو في الشيما ديالنا. غادي يكون عندنا جوج تاع لي كونتاكت ديال لي بوليتاميك، غادي يكون عندنا واحد الاس 0، غادي يكونوا عندنا جوج تاع لي بوطون بوسوار، واحد تاع البتيت فيتاس وواحد تاع الكروند فيتاس. حنا دابا غادي نصايبو البتيت فيتاس هي الاولى، غادي يكون عندنا المانتيان. صافي غادي ندوزو كونفيكتور هنا، غادي نديرو هاهو ديالنا. وهانتوما كيف شفتو حنا ديما خصنا نديرو الفيروياج ديال هذا تاع الكروند فيتاس هذا تاع البتيت فيتاس، غادي يكون بيناتهم فيروياج. وغادي نعاودو نديرو فيروياج اخر ديال هذا الكوبلاج، حيت هذا الكوبلاج الا كان خدام عندنا هاد البتيت فيتاس والتكوبلا هذا غادي يوقع لنا كل سيركي وغادي تلاقاو الفيزان بثلاثه. كنت علاش نديرو واحد الكونتاكت نورمالمون فيرمي ديال هذا الكونتاكت، وواحد اخر تاع الكوبلاج غادي نديروهم اون سيري قبل من لابوبين ديالنا. ندوزو دابا الكونجيكتور. صافي دابا حنا كملنا البتيت فيتاس هي خدمناها، باهي غادي نوقفو على الاس ان غادي تيكسيتا، ولا كان خدام عندنا اما الكوبلاج ولا خدامه الكروند فيتاس، حيت اصلا هما غادي يكونوا خدامين بجوج في نفس الوقت. حنايا الاحتمال غادي نديروهم بجوج باش ما يوقعش لينا شي كور سيركوي في الشيما ديالنا. دابا غادي نقادو كروند فيتاس كيف قلنا خص يكون الكوبلاج ميكسيتي هو الاول، يعني غادي نديرو لابوبين ديالو هو الاولانيه تيكسيتا. غادي نديرو بعدا المانتيان. صافي نديرو واحد الفيروياج ديال هاد البوبينات هي الا كانت خدامه البتيت فيتاس ما يخدمش لينا كروند فيتاس. ندوزو كونجيكتور ديالنا.
صافي هو دابا اكسيتينا الكوبلاج، غادي يبقى لينا الكونتاكت ديال الكروند فيتاس. غادي نديرو هاد لابوبين تاع الكوبلاج ديال يتحكم فيه، يعني الا مكانش الكوبلاج ما يخدمش. غادي نديرو هاد الكونتاكت نورمالمون اوفير، ديك غادي نديرو لابوبين ديالي. صافي ندوزو كونيكتور، صافي غادي يبقى لينا النوتر. صافي دابا الشيما ديالنا كمل. غادي يبقى لينا السميات. حنا كيف قلنا دابا هذا هو الكونتاكت ديال بتيت فيتاس، يعني غادي تكتب على الاول غادي نسميوه كام واحد، على بوبين ديالو كام واحد حتى هي. غادي يبقى لنا المانتيان حتى هو كام واحد، والفيغوياج حتى هو غادي تسمى كام واحد. صافي دابا هادو هما لي كونتاكت حتى هو. غادي نمشيو للكوبلاج. الكوبلاج غادي نسميوه كام دو، لابوبين ديالو هي هادي كام جوج، وقلنا غادي يكون الكونتاكت ديالو هنا باش ميدوزش لينا هو كام جوج. غادي نديرو المانتيان، غادي نسميوه المانتيان. ممكن انك تسميه كام جوج اما كام ثلاثة، ولكن الاحسن انه يكون كام جوج، حيت كام جوج هي الاكسده الاولى. هنا كام جوج حيت هذا تحكم لينا في الكونتاكت تاع كروند فيتاس. وهنا غادي نسميوه، غادي نديرو لابوبين، غادي نديرو كونتاكت هدا كام تروا، هذا تا هو غادي نسميوه كام تروا. غادي يبقى لنا لابوبين ديالو كام تروا. صافي هما كاع لي كونتاكت كملناهم. بقى لينا لي بوطون بوسوار. غادي نديرو هذا اس 2، وهاد الاخر ديال بتيت فيتاس غادي نسميوه اس 1، واللاري نديرو ليه اس 0. غادي يبقاو لينا لي تيرميك، غادي نديرو هنا اف جوج، اف واحد، يبقاو لينا هنا وهذا اف واحد. سيكسيونيل تا هو نسميوه هادشي. صافي دابا هادشي هي الشيما ديالنا. غنجي نديرو دروكا ليسي، نسدو سيكسيونيل، نتوما نوركو على اسعاف. ها هي خدمات لينا بتيت فيتاس. ها هي كاينه واحد الشريطه هنايا كيف شفتو، ها هو الموتور ديال فاز لو سونس. على بوبين تاع بتيت فيتاس ها هي خدامه، وهانتوما كتشدو الكونتاكت تاع الفيروياج الكتريك. حنا واخا نوركو على الاس 2 ما غادي يوقع حتى حاجه. صافي غادي نديرو لاري باش نخدمو بالكروند فيتاس. تيستيس هنا وقع عندنا واحد المشكل تاع الكونجيكتور نازل.
صافي هانتوما كتشدوها هي الكروند فيتاس، ها هي خدمات. نسينا السيكسيونور. صافي دابا حنا غادي نديرو ليسي، غادي نسدو السيكسيونور ديالنا، غادي نوركو على الاس ان. هانتوما كتشدو اكسيت لا بوبين ديال لا بتيت فيتاس، ها هو الكونتاكت ديالها تسد، وها هو الموتور تيدور في هاد لو سونس، وها هي كاين شريطه وحده يعني انها بتيت فيتاس، و الفيغوياج تا هو تحل، يعني اننا واخا نوركو على الاس 2 مغاديش يدوز. صافي غادي يبقى لنا كروند فيتاس، نديرو لها ليسي دروك. هانتوما كتشدو تيكسيتا هاد الكونتاكت هو الاول، على تسد المانتيان اللي يخدم لينا هاد الكونتاكت هذا. ها هو لو سونس متبدلاش، وبقى لينا الموتور ها هو ولا جوج شرطات، يعني داز للكروند فيتاس. صافي دابا هادشي هي الشيما ديالنا.